جاني وحده اليوم مسكينه غاضتني تبكي، ما عنديش وين نبات. انت تحكمك الرهبه، تقعدي تخمي. وانا دوك واش راح ندير لها؟ انا ما نعرف حتى واحد، انا باش نجيب لداري. Excusez-moi، تقعدي غير حلا فمك، تعرفي الجمعيات ما تعرفي والو، و surtout ما عندكش كواغط. واش ندير انا؟ المكتوب اللي عطى ربي، اللي يدير ما يهدرش. بصح غير شتا دارت لي راح لي ال porte-monnaie تاعي فيه 600 اورو، راحوا لي المفاتح تاع الدار. ها هاي 9 تاع الليل، وراني راني في الصالون وحدي، الضو طافي، ونستنى يكسروا الباب مع جانا. ميستنى، مانيش حابة نتخلط مع الناس باش ما يعرفوش بلي داري قاعدة هنايا. كاش مفاتح ضبحت عليا الضبحه وما عاودتش. شوفوا تزيد وحده تجي تشكي لي همها. مانيش assistante sociale، ما عنديش لا حول ولا قوة الا بالله. ما انا كيما نتوما، ما نداصر، ما نعرف الجمعيات، ما نعرف والو. اللي ما عندوش وين يبات يروح لبلادو. مرا فشلتي، ما قدرتي ديري كواغط، ما قدرتي تلقاي تباتي، ما تخليهمش ينيكوك اختي. انا اختي بيتين في زوج كيف كيف. اليوم ارواحي رقدي معايا هنا داري، انا ما نجيبش الناس. الغربة الا ما قدرتوش عليها يا البنات وتباتوا برا وتتميزروا، روحوا تروحوا، روحوا تروحوا. الهم تاع الجزائر ولا الهم تاع فرنسا؟ الهم تاع فرنسا يرشي. اللهم ناكل لوبيا سخونة عند مرت بابا وما نقعدش نبات في الزقاقي هنايا. دارت لي stress في حياتي. وانا انا غير البنات، انا يا دوكا واش انا دراهمي وليت نفرق. شوفوا انا نكذب، ارواحوا لهنا للصالون سقسيو النساء اللي يجيو لهنا، اللي تجي تبكي لي هاكي هاك ما ربحتش انا، يغيظوني الناس. جات ضبحت عليا ضبح كيشتها ماشي ريبيكا دارت لي ها انا اللي يضبح. انا je suis une éponge émotionnelle. تضبحي على المفاتح، هاد الدراهم، ولادي راهم وحدهم في الدار، راه 9 تاع الليل، jamais دخلت عليهم على 9 تاع الليل. راني شوفي كن نتقدوش على الغربة، مشيو تروحوا طول النهار ما يسبوا فيكم في التلفزيون، les sans-papiers les OQTF، ديروا النيف. هاي اللي ما يقدرش على الغربة يروح علاه الجزائر جهنم الدرجة هذه. ياك طول النهار انتم رافدين العلام و vive l'Algérie. وين ما عندكش روح تروح، ما عطاتكش بسلامه. وانا يا قادرة نعاون الغاشي وقلت لا لا داري ما ندخلش فيها الناس. هاي يجي خويا ما يدخلش لداري، ما كاش اللي يدخل داري، كش اللي بات لي في داري في وسط السراري، سري وكل في داري، كش اللي يدخل فيها.